بسم الله يا ربي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا ابراهيم وآل سيدنا ابراهيم. السلام عليكم خاوتي خواتاتي، صباحكم بالخير. وخاوتي اللي راهم خدام هذاك سامحونا بزاف. المهم درنا لكم live اليوم مع الصباح على غفله. مرحبا بالجميع. دخلت لنا السلعة ودخلت لنا السومه، رايحين نطلق لكم live خفيف ثاني، وانتم عليكم بال partage وعليكم بال commentaire، وربي يبارك لنا ويبارك لكم ان شاء الله يا ربي. خوتي اسعار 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 خياليه، قصف قصف قصف، يعني الاخر ما يديش. بقاو لنا شويه، كاين حوايج بقاو لنا شوية شوية من سلعه البارح خلاص لنا دوكا، وبيتين مبكرين على جالكم الحمد لله يا ربي، لحقنا لكم بالسلعه. يعني surtout كوكوطا في الهاي ستار راهي كاينه بكل انواعها، بكل موديل، بالكسكاس بلا كسكاس، النوامر اللي حبيتو كل عندنا. مرحبا بالجميع. اسعار تحدي ومرحبا بالجميع. خاوتي صباحكم بالخير. هذو اللي طلعوا معنا كل واحدة طلعنا معها 5 ولا 6، ويوم موفق للجميع، لينا وليكم. وسيم ربي يبارك فينا وفيكم ان شاء الله يا ربي. وعليكم السلام. لي مروسه هذه ولا ما شنو هي. وعليكم السلام ورحمة الله. اللي راني نشوف فيهم دايرين تاع جنازه الاخرى، ربي يصبركم، ربي يعطيهم الصبر ان شاء الله الناس اللي ماتوا هذاك. المهم خوتي ربي يبارك فيكم، طلعوا لنا ال partage قد ما تقدروا، قد ما تحبوا، قد ما كاينه معزة تاعنا عندكم انتم. ربي يبارك لنا ويبارك لكم، راكم خوتنا عند ربي الكل. مرحبا بالجميع. ام اسيل، ام اولادي سلام. ام اسيل الله يبارك، ربي يبارك فيك اختي العزيزة. وسيم امين رب العالمين، بارك الله فيك، ربي يبارك فينا وفيكم ان شاء الله يا ربي اجمعين ان شاء الله. صباح النور والسرور، ربي يحفظكم ان شاء الله. ام اولادي ربي يبارك فيك اختي. هيا خالتي بارطاجيونا، طلعوا لنا ال live قد ما تقدروا، ربي يبارك لكم ان شاء الله، باش نروح لكم طول على المباشر للسلعة، واش دخل واش ما دخلش. فريدة شنو راهي السلعة كل عندنا. هذوك اللي طلعتهم انا عاد خرجهم برا روبوها، وهذو زيد خرجهم خويا. كاين بلاصة ولا ما كاينش بلاصة؟ بلاصة كاينه اليوم ما كاينش؟ ما كاينش، خلي فريد، ما كاينش البلاصة، خلي غم هدي هذاك خرجوا لي. خالتي الحمد لله يا ربي، يعني السلعة والله ما لقينا وين نحطو، يعني الحمد لله يا ربي، هذا بفضل ربي سبحانه، الحمد لله يا رب العالمين. السلعة عندنا تخصنا غير انتم، الاسعار في متناول الجميع. اقراو معايا شوية ادعية حتى يطلع ال live. شوفي من دارك السلام من القناة، شوفي من دارك، ربي يبارك في اختي هذه غايبة اختي العزيزة، عندنا وقت ما شفناكش، ربي يبارك فيك. القران والموسيقى عليها حقوق في اليوتيوب، القران والموسيقى عليها حقوق في اليوتيوب، كيف يعني نحيو القران اختي العزيزة ولا كيفاه؟ بارطاجيت بالتوفيق لكم، ربي يبارك فيك. لم روس سامحني والله سامحيني اختي العزيزة، ما عرفتش نقرا فرنسي. نحي الصوت، نحي القران فريد، نحي الصوت، نقصو ذاك نقصو فيه. ام اسيل هاي ربي يبارك، خرجنا برا طول. خاوتي كيما قلنا لكم المحل نتاعنا راهو باطمة شناوه الصغار مقابل الواد. مرحبا بالجميع. نبداكم لنا بالزربيه، الزربيه ها هي les couleurs اللي دخلوا فيها. كاش solde غير هو محبة الرحمن، ماشي solde محبة الرحمن، تحطيم الاسعار. solde راني نبيع قلم سوردي باش ما نكونش كاذب، انني ما نبيعش قلم سوردي اختي العزيزة. كاين حاجة فيها 5000، كاين حاجة فيها 2000، كاين حاجة فيها 3000، كاين حاجة فيها 10000، باش نكون صادق مع الجميع. راهم ريبون، كاين صح soldé وهما في السلعة، كاين اللي soldé في السلعة، انا ماهوش عندي انا ال solde، مولاها اللي solda، باش الانسان يدي غير حقه برك. ربي يبارك فيك. شوفي من دارك قريناها طابونه، واش من ماركة اللي عندك؟ عندي في الهاي ستار 460,000. زينو زينو، ها ها ها، جاري يا جاري، اقصف اني قريب نجي نسميك. مرحبا بخويا جاري. خاوتي هذا جاري زينو من بكري، وهو جاري في ال centre commercial، والحمد لله راني نتعامل انا وياه، راهو numéro 1 في قشولات في ال centre commercial، la page تاعو زينو مقابل ال parc. مرحبا بكم وبالجميع، يعني prix ات ما شاء الله. خاوتي نروح لكم الزربيه تاع صالو 300,000، هكذا ب 300. هذه تاع الصالو ب 300,000 خاوتي. هذه تولي تاع chambre، يعني صورت لكم يعني عينه برك، خاطر عندي ها هم ال quantité، عندي quantité. السلعة هبطت غير اليوم، السلعة غير اللوز وال pistache. ربي يبارك كي قلوبكم ان شاء الله، ربي يبارك لكم ان شاء الله. هذه تاع ال chambre تاع 200,000 خاوتي. شوفوا تاع ال chambre تاع 200,000 كام دايره، يعني ما شاء الله ربي يبارك. زوره زربيه ولا في الاحلام. هكذا راهي 200,000 خاوتي في الخش نتاعها، ربي يبارك، antidérapant، حاجة نظيفة ما شاء الله، ربي يبارك. مليحة بزاف سومتها، يعني بربي بربي ان شاء الله numéro واحد في العلمه. ما نقولش numéro واحد، déjà انا ال numéro الاخر خاوتي. سقسيو الناس، سقسيو في الحوانت وكل كسا، خليوني انا الاخر وروح شريو من عندي هكذا باش نكون واضح، ما نقولوش numéro واحد وانا نكذب على الغاشي. ما كان له. هذه تاع ال chambre 210,000، خاطر عاد اللي يدير حانوت ولا يدير الاخر يقول لكم انا numéro واحد. يا خاوتي انا ال numéro الاخر. هذا مرحبا المخدة تاع 45,000. هذا واش قعد لنا، بالك ما غدوه الصباح باش تدخل ان شاء الله. اليوم ما سوقتش، سوقنا جيت المعن. هذه carrée تاع 45,000 نقلبوها غير ب 35,000، اللي حاب اللي جات تديهم. هذا couvre canapé، ها ما شاء الله ربي يبارك في ما على باليش كتسميوه انتم، ها هكذا ب 120,000. الزربيه matelas président راهي كاينه، matelas تاع 3 مليون راهي ما دخلتش، بصح بربي ان شاء الله دوك العشية تكون. دوك نعيط لمولاها يبعث لنا نشتفي. انا الله غالب ماشي قاعد هكذا. اللهم زيد وبارك، ربي يبارك في خويا، ربي يبارك ما شاء الله، ربي يبارك، ربي اللهم زيد وبارك، ربي يحفظكم خاوتي العزاز. المهم ال couette تاع بلاصة في الفيتنام في ال qualité المخيره premier choix، يعني نتحدى اي واحد يقول لكم عندي المليحه وذاك. هاي 230، زوج بلايص 280 الف، ربي يبارك ما شاء الله. les couleurs فيها اكل. هذا housse تاع matelas، مش housse تاع matelas، هذا couvre matelas، هذا ما علمش كتسميوه انتم. المهم 180 الف وعندي 250. عندنا هذا تاع الدوش 25، هذا 20 الف، زوج ب 35 الف، هذا ب 15 الف. خوتي هذه ما شفتوهاش، يعني ربي يبارك تاع كوزينه تاع قاعدة ما شاء الله. ايش شوفوا باطل فيها متر واش، شوفوا les couleurs فيها ما شاء الله خوتي، يعني les couleurs ربي يبارك. ها شوف، يعني هذه وحده كي تقعد قاعدة في الكوزينة ولا في ال hall ولا ها هكذا ب 50,000. راهي كبيرة خوتي، كبيره. شوفوا يعني كي ندير خطوة انا خطوة ونص. مهم فيها واحد المتر ولا متر ونص ولا ما عليش قدام. هذه راهي ب 50,000 باطل بلاش. les couleurs راهي فيها ما شاء الله، فيها des couleurs روعه. رانا نجيبو فيها كل يوم ونعاودو، و jamais ما درناهاش الفيديوهات هذه مرة نهائيا، ديما ننساها ما على باليش لا tellement كي عاد تمشي بزاف راه ما على راهي بنتي بني. ها هذا ال tapis تاع كوزينه، tapis تاع كوزينه ها 75,000، وال tapis تاع الدوش ب 75,000. مرحبا بالجميع. ها تاع كوزينه 3 pièces ب 75 في ال qualité المليحه، في الكبير، في الخشين، في الباهي، هكذا 75,000، نتاع الدوش ب 75,000. خاوتي هذا راني معلقهم برك، السلعة راهي الداخل كاينه. مرحبا بالجميع. الزوره تاع 140 خاوتي، هذا واش قاعد لي حتى الغدوه ان شاء الله باش تدخل تاع 140، زوج بلايص، qualité باهيه ما شاء الله، روعه مليحة بزاف. هذه بلاصة ونص ب 128,000، ب 128,000. خالتي قد ما تبارطاجيو لنا، قد ما تطلعوا لنا les commentaires، رانا هنا. الزوره تاع الولاد ب 120,000. خالتي دوكا نروح لكم l'hachoir، l'hachoir خالتي شوفوا l'hachoir اللي عندي، ومن بعد نهضروا الهضرة الزينة. وراه 300 واط، 300 واط في 3 vitesses، حاجة مخيرة مضمونه ربي يبارك ما شاء الله ب 175,000، 175,000. ال quantité خاوتي ما بقاتلناش بزاف، عليكم السلام. ال quantité ما بقاتلناش بزاف حتى الغدوه ان شاء الله، وتدخل هذوك العشية ان شاء الله نجيبوها. البيدون تاع 60,000 راهو كاين 3 pièces، راهو كاين متوفر. les couleurs فيه normalement عرام دخلت السلعة تاعو. السلة نتاع الخضرة نتاع 65 و 85,000، deux étages trois étages راهي كاينه متوفرة، quantité كاينه ما شاء الله. تاع الطابونه خاوتي عندنا هذا solde 45، نزيدو نحيو له 5000 نقلبو ب 40، وعندي تاع 60 في الخشين. هذه طلقناها 200 خاوتي. هاو défaut واش فيها؟ فيها défaut هذا، فيها défaut هذا، فيها défaut هذا، فيها défaut هذه. المهم هذه carrelage تسمحها وتتبدل. المهم هاي خاوتي جيناكم للطبسي دوك. طبسيها خمسة هكذا، خمسة طباسة ب90,000، إيه 95، هذا خمسة طباسة ب90,000. ال creuse وتاع السلاطة، وهذا 90 خوتي. ها مدام دخلي اختي داخل فك شوية فك وخرجي اختي العزيزة، سامحيني يا ربي يبارك لكم خوتي. هي خوتي هكذا هكذا وهكذا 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 هكذا ب90,000. بوله نتاع السلاطه، نتاع الزيتون، نتاع deuxième plat، نتاع اللحم اذا عاد كاين اللحم، وهذا ثاني فخفتي فيه واش حبيتي. المهم هكذا ب90,000 خوتي، 5 pièces ب90,000. quantité راهي كاينه واش حبيتو. les restaurants جملة راهو ما عنديش، les restaurants صحاب الجملة راهو ما عنديش، عندنا quantité غير تاع الشعب نتاعنا. ربي يبارك في خوتي ان شاء الله. التوصيل راهو ما عندناش. الميده تاع 100,000 خوتي كاينه، هذه الميده تاع 100 ها هي كاينه، quantité اللي حبيتو. اللي جاو حوسوا ما لقاوش سامحونا بزاف. اليوم هاو جا مولاها درنا ال retard، المهم رانا جبناها لكم خاوتي. اسعار راهي تحدي. bon دوكا نروحوكم للترموس خاوتي. الترموس فيها ال noir وفيها البيضة، ربي يبارك. سلعه لوز 310,000، هكذا راهي 310,000. quantité كاينه واش حبيتو. اللي بعيد يلحق بربي ان شاء الله، عندي واش حبيتو. فرقوا راهم chargé، الحانوت راهم chargé، ومرحبا بالجميع. هذه اخر موديل. شوف خوتي مع اي service تخرج لكم، يعني ربي يبارك ما شاء الله، ربي يبارك ما شاء الله. ترموز يعني مقدره باهيه ظريفة نظيفة، يعني ما شاء الله. فيها les couleurs normalement ثاني noir وال beige وال blanc cassé هكذاك. هي 480,000. هذه كانت دير 900 مليون، درت 1100، وعاد كانت حتى ما كانش مرة. المهم ما كانش مرة. هذه راهي ب 480. عندنا هذه تاع 420. شو الله يبارك، شو ربي يبارك. ترموز صح، ترموز يعني كي نقولوا ترموز، ترموز 420,000 الزوج، 420,000. معاملة ظرافه سمه وما عندك ما نقول. ربي يبارك، ربي يحفظك امي، ربي يبارك فيك ان شاء الله، ربي يحفظكم ان شاء الله. يعني هذا شرف لينا، يعني الحمد لله يا ربي. المهم هذا تاع 3 مليون راهو ما عنديش، بربي ان شاء الله العشية راهو يكون عندي. خويا ياسين، وانا قلت خويا ياسين كاين service قهوة حليب، كاين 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 في الكرونه ما كانش، حبسي في الكرونه ما كانش. المهم هكذا 6 حليب 6 قهوة ب 110,000 فرنك، 110,000 خالتي. quantité راهي عندي ما شاء الله، quantité راهي عندي هنا وعندي الداخل. الله يبارك، ربي يحفظكم، اللهم ديمها نعمه يا ربي. هكذا انتم قد ما تدعيوا لي خاوتي، انا اللي ناقص شوية تعبير باش نكون اكيد مع الناس، يعني الناس اللي تسمع فيا اني ناقص. انتم كي تكتبوا لي هكذا ونزيد ندعي انا، يا توصل للناس الكل، يا عليا وعليكم ان شاء الله، يعني باش انني نتبع برك. ربي يبارك في خاوتي ان شاء الله. المهم هكذا ب 110,000 فرنك حليب وقهوة 6 6. اللي تحب تدي قهوة وحده كاين ب 55، واللي تحب تدي تاع الحليب وحده ب 60,000. يعني مرحبا بالجميع، السومه راهي كاينه، السعر راهو كاين ما شاء الله. نوصلوا لكم الكوكوطا. كوكوطا عندنا زوج اطرات، عندنا ثلاث اطرات، عندنا ربع اطرات، عندنا خمس اطرات، وعندنا سبع اطرات، وعندنا 11 اطره، وعندي 20 اطره، وعندي l'hachoir. خوتي نجيكم تا زوج اطرات، زوج اطرات هكذا في المليحه باهيه ما شاء الله، في الهاي ستار حاجة نظيفة ما شاء الله، يعني ربي يبارك. 270,000 هكذا، هذه راهي 270. تاعها تاع كسكاس، تاعها تاع كسكاس نتاع زوج اطرات ثاني كيف كيف 320,000. بريات بربي ان شاء الله تلقاوها في بلاصة، راني هنا مستعد لكلش. هكذا عندنا هذه 450 تاع خمس اطرات، خمس اطرات 420. قعدت لنا فيها زوج حبات ولا ثلاثة. تاع ثلاث اطرات 400 بالكسكاس. عندنا هذه سبع اطرات 500 بالكسكاس. هذه في العادي 400، في العادي 350، في ال noir خالتي، في المليحه، في الجرانيت، في الحاجة نظيفة. هذه راهي في حاجة نظيفة. اشي اخرين يقول لك خافوا من les couleurs، اختي تلقيش لك تزيد لك جيبيها لي، وراني صادق في كلامي اختي العزيزة. 350,000 خمس اطرات وتا سبع اطرات ب 400,000. كاين les couleurs، كاين simple، كاين واش حبيتو. يعني مرحبا بالجميع، مرحبا بخاوتي باللي جاو جانا. المهم البعيديه والله القراب، التليفون تاعي راهو محلول 24 ساعة على 24 ساعة. كون تصيبوا في الليل ما تعيطوليش خاطر انني نرقد شوية بزاف. المحل تاعنا راه يحل من 9 تاع الصباح حتى لورا صلاة المغرب، يعني صلاة المغرب حنا نكونوا ندخلوا فيها في السلعة تاعنا، يعني باش نكونوا هكذا. رانا من 9 تاع الصباح حتى المغرب، يعني اللي عنده اللي خدام واللي مضيوق واللي اخر يقدر يجي العشيه. الجمعة ما نخدموهاش، التوصيل ما عندناش توصيل، عندنا غير هنا في العلمه. خوتي التوصيل كيفاش يكون؟ لازم تجي تشري هنا عندنا هنا في المحل، نوصل لك انا السلعة للدار. ما تقوليش في التليفون جيب لي هذيك وجيب لي هذيك، ما نجيبلكش خويا العزيز وما نخليلكش. اروح خويا commander سلعتك. وشني كاينه حاجة اللي راح تضرحك انت برك، مثال راح تكري فيها fraude ولا تتحى واحد ولا ما عندك سيارة ولا، نوصلها خويا لله في سبيل الله. هكذا واش نقدروا نهضر لكم. مرحبا بالجميع خوتي. الداخل ما نقدرش ندخل لكم، عندنا شوية تاع نساء. المحل تاعنا راهو واضح وتشرفونا يعني في كل وقت. عندنا الباليات، عندنا المشاكل كل هذيك، كل اللي ما صورتهاش خاوتي، صورت لكم غير عينه صغيرة لهنا برا. الداخل ولا غير الحانوت راه مشارجي يعني ما شاء الله الحمد لله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي يبارك في خاوتي، الله يعطيكم ويرضيكم ان شاء الله يا ربي. ما تخليوش الفيديو هذا برك يحبس عندكم، ربي يهنينا ويهنيكم، ربي يعطيكم ما تتمناو ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.